عشان يديك درجه الغليان المناسبه اللي هتطلع لك انسب سلطه الطحينه. يفضل يعني الميه على البوتاجاز تكون بتغلي كويس، هي دي احسن ميه ان احنا نعمل بيها سلطه الطحينه. كده معايا ميه بتغلي اهي. الميه دي هبدا انزل بيها نقطه بنقطه كده صغيره على الطحينه دي لغايه ما الطحينه لونها يغمق مني وتبقى ماسكه. هبدا اقلب كويس كده لغايه ما الطحينه دي تغمق خالص مني. اهم شيء ان احنا بنبدا نخلي الطحينه كده تفرول مننا بالشكل ده، وهبدا انزل عليها ببق ميه صغير خالص تاني. لو تلاحظوا معايا الزيت بدا يطلع من الطحينه، ده كده ان انا ماشي صح وبعمل طحينه نظيفه. هبدا اضيف تاني ميه سخنه من اللي انا غاليها كويس للطحينه اهو، سنه بسنه كده، مش عايز الطحينه تفك مني مره واحده. طبعا لو انا اديت ميه كتير الطحينه دي هتفك مني بسرعه، بحط الميه شويه بشويه علشان الطحينه ما تفكش مني. كل مدى الطحينه بتمسك مني تاني اهي.